الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا احنا محرم، احنا محرم، لا يقشمرونكم باكر عقبه يقول لكم شوفوا مصاب ابو عبد الله النافوره بشدم، ويحط لكم هنا مزار ويضحكون عليكم. فهذا الصبغ ليدي، هذا الصبغ ليدي، مو يقول لكم النافوره بجد على الحسين ويغشونكم ويلعبونكم. هذا الصبغ ليدي، باوع له، فما اريد باوع هنا، اعطي كاميرا فرارات ما اريد. هاي النافوره ما ادري شنو حاطين صبغ ليدي، ما ادري الصبغ والله ما ادري، هذا موطه. فهاي كلاوات، هاي تلف الجهال، هاي عار على الحطه، عار على الحطه. شنو عمي تعال شوف عمي، هذا يتلف الهدوم، يتلف الدنيا. الاطفال شلون تجي؟ حاطين نافورة وحاطين بيها صبغ ليدي. لا يكذبون عليكم يقول لكم ام محرم بجت على الحسين هاي النافوره وصارت حمراء مثل السدرة ومثل عبد الله مدري وين ومدري الكلاوات. دير بالكم، النافوره الحمراء بها معجون.